أنت من أين؟ الأعرابي يسأل الأصمعي: أنت من أين؟ قلت له: أنا من بلد يتلى فيها كتاب الله عز وجل. قال: وهل لله كلام يتلوه البشر؟ قال: نعم. الأصمعي قال: أنت من أين؟ الأعرابي بيقول الأصمعي: قلت من أصمع، من بني أصمع. قال له: أتلو علي نشوف الآيات. فبدأ له بسورة الذاريات: والذاريات ذروة، وعم يسمع الأعرابي حتى وصل: وفي السماء رزقكم وما توعدون. تمام؟ وفي السماء رزقكم وما توعدون. طبعا العلماء قبل أن أذكر لكم فهم الأعرابي، والأصمعي إمام كبير بالعربية، قال: الله قرن رزقه بوعده، فكما أن الله لا يخلف وعده لا يخلف رزقه. إذا كان الله مخلفا في الوعد فهو مخلف في الرزق، حاشاه جل جلاله. وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله يقول لك: إذا أنا وعدتك وأخلفت، أنا ما وعدتك وأخلفت، وبالتالي الرزق من جملة وعدي. فعندما عم يسمع الأعرابي، سمع وفي السماء رزقكم وما توعدون، فقال: حسبك، هذا كلام الله؟ قال: نعم. طول بالك، الله عم يحكي. قال: فقام إلى ناقته ونحرها، وأخذ يوزع على من ذهب من أدبر وجاء وكسر قوسه. الله عم يقول: وفي السماء رزقكم، لشو متمسكين بالدنيا؟ صح الكلام ولا لا؟ قال: هذا كلام الله؟ قال: نعم. قال: ذبح ناقته ووزعها. قال: ذهبت فلما جاءت السنة التي حججت بها مع الرشيد، وإذا بي أسمع صوتا خفيفا نحيلا من خلفي، فالتفت فإذا هو الأعرابي. قلت له، قال لي: أكمل، ارجع اقرأ لي القرآن. قال: قرأت له من بداية الذاريات، فلما وصلت إلى وفي السماء رزقكم وما توعدون، قال الأعرابي: قد وجدت ما وعدني ربي حقا. فعلا صحيح، في السماء رزقي وما أوعد. أكمل. قال: فقلت: فورب السماء، الله عم يحلف يا أخواننا للبشر، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فقال: صرخ الأعرابي وقال: من الذي أغضب الجليل حتى حلف؟ ألم يصدقوه حتى حلف؟ قال: وخرجت معها روحه. قال الأصمعي: استصغرت نفسي، كيف لم أفهم ما فهمه الأعرابي؟ الله بيقول: والله أقسم بذاتي إن الرزق حق مثل ما أنكم تنطقون، هل تشكون في نطقكم؟ أنت بتشك أنك تحكي؟ فمن يشك في نطقه فليشك في رزقه، ومن لا يشك في نطقه لا يشك في رزقه. قال غضب الأعرابي، قال: من الذي أغضب الجليل حتى حلف؟ وفاضت روحه. شوفوا يا أخواننا، التأمل في القرآن الكريم أوصله آية واحدة. الله يقسم: يا رب من أنا حتى تقسم لي؟ لا داعي أن تقسم لي هيك باعتباري. من الذي ألجأ الكريم حتى حلف؟ تمام يا أخوة الكرام. فقراءة القرآن بهذا النفس، أن ترى أقسام القرآن، ما الشيء الذي أقسم عليه الله، ما الشيء الذي عظمه الله، ما الشيء الذي رفع شأنه رب العالمين سبحانه وتعالى، يزرع اليقين في النفس. آيات أنفسية، آيات تلاوية، آيات آفاقية، كلها تدفع الإنسان دفعا نحو اليقين بالله تبارك وتعالى. من رزق اليقين رزق السعادة، من رزق اليقين رزق الطمأنينة. أسأل الله أن لا يخيب رجاءنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والحمد لله رب العالمين.